لسلامة المواطنين والمقيمين. يرجى من الإخوان مواجهين في أماكن التجمعات ضد هذه التجمعات لسلامتكم وسلامة الجميع. تعاونوا معنا في الحفاظ على عدم انتشار هذا الفيروس خلال تعاونكم مع رجال الأمن. Please note for your safety. This message is brought to you by the Ministry of Interior, who are kindly requested to leave the place now. نصر على وزارة التغذية للحفاظ على سلامتكم وجاء عدم التواصل في أماكن التجمعات. وجاء عدم التجمع وجاء الفتاة من أنزلتم قدر الإمكان سلامتكم وسلامة الجميع. Requested to leave the place now. Avoid crowded places for your safety and go to your home. This message is brought to you by the Ministry of Interior. والأخوات نصر من وزارة الداخلية على سلامتكم وجاء عدم التواصل في أماكن التجمعات. Binibidyo ko lang para Saan ka ba bababa? mabula pa eh. Mali pa. Gusto mo magtasyal na lang tayo ng taxi? Hindi, may sasakyan na. Ha? Sino po? Asawa ninyo? Mga kasama ko dati.
ممنوع ممنوع. يلا ابو دومه، ابو دومه. ورا ورا لوين واصلين.